تخيل كده انك تروح مكان المفروض ان المكان ده يبقى مكان امان، مكان للناس اللي محتاجه رعايه. المكان ده شكله من بره كأن بيت خير، لكن لو دخلت جوه هتلاقي جحيم بجد. القصه اللي انا هحكيها النهارده دي قصه حقيقيه حصلت بجد. القصه دي ولا هي فيلم ولا هي مسلسل، دي واحده من ابشع الجرائم اللي حصلت في ايرلندا. وطبعا بالنسبه لي انا اللي حصل ده واللي انت تسمعوه ده انا صنفته اللي هو خرج بره الانسانيه والرحمه. ونيجي هنا يا عزيزي المستمع للقصة وبداية المشوار اللي حصل فيه الأحداث سنة 1925 لحد سنة 1961. ما بين الفترة الزمنية دي حصلت أبشع الجرائم اللي انت ممكن تتخيلها واللي ما تدورش في عقلك واللي انت ممكن ما تسمعش عنها أصلا ولا تصدق اللي دي حصلت. طبعا هنا عزيزي المشاهد هيستعجل الحكاية، هقول لك اتقل عليا عشان تفهم كل تفاصيلة أنا هحكيها. كان في ملجأ صغير في غرب توم في مدينة ايرلندا. المكان ده باختصار يعني كانت بتديره عدد من الراهبات، والملجأ ده كان يعتبر تحت انشاء اكبر الكنائس في ايرلندا. والكنيسة هنا كانت بتبعت الراهبات دي تعمل انشاء تصليحي للبنات اللي كانت في العصر ده كانت بتخطأ وكانت بتخرج بره طوع اهاليهم وبتعمل خطية كبيرة وكانت بتعمل ذنب، فكانوا بيبعتوا الراهبات دولت عشان خاطر تأهلهم نفسيا. ده المفروض يعني اللي هم كانوا بيعملوه راهبات. بس طبعا اللي انا هحكيه حاجه ما يتوقعهاش بشر، لان طبعا هيحصل احداث ما كانش تتوقع اللي هي ممكن تطلع من الراهبات دولت. والمكان ده باختصار كده ما كانش ملجأ وما كانش امان، دي كانت مقبره ماشيه على الارض. وعشان ما اطولش عليكم اكتر من كده هقول لكم ايه اللي كان بيحصل في الملجأ. وهنا زي ما قلت لكم في الاول اللي المكان ده كان معمول عشان خاطر ياخدوا البنات اللي كانوا بيعملوا خطيه وكانوا بيبعتوا الراهبات دي يديروا الملجأ برعاية الراهبات عشان خاطر يأهلوا البنات دي نفسيا. ده اللي المفروض كان بيتعمل، بس اللي كان بيتعمل بعد كده عكس اللي انا كنت بقوله خالص، او عكس اللي المفروض كان يتعمل. والملجأ ده كانوا بياخدوا فيه البنات اللي كانت بتحمل من غير جواز. كان في الوقت ده كانت المجتمع بتعتبرها فضيحة، فكانت اهاليهم بتبعتهم في الملجأ ده بالعافية غصب عنهم. والبنت هنا طبعا كانت بتروح الملجأ تقعد سنة كاملة تتبهدل وتتعذب وتتهان وحرفيا تشتغل زي الخدامة تحت اسم طبعا التربية والإصلاح. واللي كان بيحصل بعد ما بتعدي السنة من قعاد البت دي في الملجأ كانت بترجع تاني لأهلها. بس المصيبة بقى اللي هي كانت بتسيب ابنها بالعافية غصب عنها. وطبعا هنا تحت مسمى اللي هي تسيب ابنها عشان خاطر الراهبات دولت هيعلموهم ويأهلوهم نفسيا وبعد كده يبعتوهم لأهلهم في سن معين. اللي كان بيحصل كان بيبقى عكس اللي بيتقال، وكأن اللي جابته ما كانش طفل، ده أكن ذنب ولازم تتعاقب عليه. وهنا طبعا الست بعد ما كانت بتولد الطفل كانوا الراهبات دول بياخدوه منها في مكان تاني في الملجأ، والست دي كانوا اهلها بيجوا ياخدوها. الطفل ده يا عيني كان بيتعذب عذاب ما بعده عذاب، كان الطفل ده بيتهان حرفيا بجد، لا رعاية ولا اكل، كانوا بيجوعوا الاطفال وكانوا بيضربوا الاطفال في سن حديث الولادة لحد 3 سنين و4 سنين و5 سنين حتى. والاطفال دي كانت بتتعامل معاملة اكني مش بشر، اكني مش بني ادمين. وكانوا الراهبات دولت بيجوعوا الاطفال وكانوا بيضربوا الاطفال دولت ضرب بشع. اصغرهم كان حديث الولاده زي ما انا قلت، واكبرهم 5 سنين. وطبعا كان فيه اهمال طبي بشع لدرجه ان الطفل لو سخن او عي او جاله مغص كانوا بيسيبوه يتقطع، ولو كان سخن كانوا بيسيبوه لحد ما يموت. وما كانش فيه علاج للاطفال ولا فيه رحمه ولا فيه اي نوع من الانسانيه. وكانت في الوقت ده نسبه الوفيات مرعبه، وجات من بعض الشهادات ان معظم الاطفال دول كانت بتتباع للخارج بدون علم امهاتهم واهاليهم. وهنا طبعا بعض الاطفال التانيين ماتوا من كتر التعذيب والمعامله الوحشيه. وهنا السنين مرت والملجأ ده قفل سنه 1961. ونيجي لسنه 2014 ويجي هنا ست باحثة اسمها كاثرين كروليس، وطبعا حبها للأبحاث ابتدت تدور في ملفات قديمة. من ضمن وهي بتدور في الملفات القديمة دي خدت ملف فيه حاجات مرعبة وفيه حاجات مش طبيعية. لقت في الملف ده ان فيه 796 طفل ماتوا في الملجأ. بس بقى لما راحت تدور على القبور بتاعتهم ما لقتش ولا مقبرة ولا حتى دليل واحد بدفن الأطفال. طبعا هنا ابتدت تسأل نفسها الباحثة ازاي الملجأ ده سجلهم انهم توفوا جوه الملجأ ومفيش اي شهادات ومفيش اي حاجة تثبت ان هم مدفونين حتى
في الملجأ او في جوار الملجأ او ليهم مكان اصلا اتدفنوا فيه. وطبعا هنا الست ما سكتتش، فضلت تبحث وتدور ورا الموضوع لحد ما لقت حاجه مرعبه. ادهشت فريق العمل اللي كانوا معاها، اللي هم الباحثين معاها في الموضوع، بس هي كانت اكتر واحده عندها شغف توصل للحقيقه وتوصل ان فين الاطفال دي وفين شهادات وفياتهم لو هم متوفيين بجد. بعد طبعا التدوير والبحث جوه الملجأ والتعمق جوه الملجأ، لقت صرف صحي قديم. فبالصدفه لما شافت صرف الصحي القديم ده، قالت تفتح الغطا يمكن تلاقي ورقه وقعت في الصرف الصحي فيها اي دليل من الدلائل عشان خاطر تعرف توصل للحقيقه. بس لما فتحت الصرف الصحي اتصدمت واترعبت هي وفريق الباحثين ان هي لقت حاجه ادهشت الجميع. لقت فيه جثث اطفال جماجم وعظام من سن حديث الولاده لحد سن 5 سنين. لكن لما الباحثه دورت في الحقائق بعد كده عشان تعرف مين الراهبات اللي عايشه دلوقتي، فاكتشفت كام راهبه عايشه. طبعا لما الباحثه دي راحت لبيوت الراهبات دي، في منهم اللي اتهرب لما عرفت اللي فيه باحثه، وفي منهم طبعا الراهبات اللي اتهربوا عن الموضوع عشان الضجه اللي كانت اتعملت في اللحظه دي لما الدوله فتحت تحقيق في الموضوع ده. وانا طبعا بسال نفسي وبسال المشاهدين معايا، هو ده المفروض المكان اللي بتروحه يطبطب عليك في اللحظه دي؟ المفروض المكان ده بتروح هناك عشان خاطر يأهلوك نفسيا ولا عشان خاطر يدمروك نفسيا؟ اللي صدمني طبعا من الموضوع ان الراهبات دي اللي كانت ماسكه الملجأ ما كانش عندهم رحمه للاطفال، ولا سن حديث الولاده ولا حتى سن 5 سنين. كانوا بيتعاملوا مع الاطفال دولت بطريقه وحشيه. لحد النهارده مفيش حد اتحاكم ولا حد اعتذر ولا حتى حد رد كرامة الأطفال. والقصة دي اتحفرت في التاريخ عشان دايما تفكرنا إن أحيانا أكثر الأماكن اللي بنفكرها اللي هي طاهرة ممكن يكون جواها أبشع أنواع الجرائم وخطايا البشر. أنا هنا خلصت قصتي، ولو أنت استمرت معايا لنهاية القصة قول لي إيه رأيك في القصة، إيه أكتر موقف وجعلك قلبك. وما تنساش اللايك والكومنت الجميل، واللي أول مرة يتابعني ما ينساش يعمل اشتراك للقناة عشان خاطر يوصله كل جديد. الحلقة الجاية حلقة مختلفة وحلقة محدش يتوقعها. سلام.